أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي زين النبيين بحبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم ومن على المؤمنين بنبيه المجتبى. الصلاة والسلام على رسوله محمد خير الورى المسير به من فوق العرش إلى تحت الثرى. الحمد لله على ما مضى والحمد لله على ما بقى. الصلاة والسلام على رسوله محمد خير الورى. مدحتك يا رسول الله صلى الله على النبي الأمي. أنت خيار الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وارث الأنبياء رسول صاحب الوحي. أحمد شفيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله والله غالب على أمره يا حي يا قيوم. صلوات الله وسلامه سرمدا على النبي محمد. أغثني وأمددني يا أحمد المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله رسول سيد الكونين والثقلين والفريقين. إمام المتقين شفيع الأمم في الدارين. مطلوبه ومقصوده قاب قوسين أو أدنى. جد الحسن والحسين محبوب رب المشرقين والمغربين المتجلى بتجليتين. الذي قال له الواحد الأحد يا نور نوري ويا سر سري ويا خزائن معرفتي. أبديت ملكي عليك يا محمد من لدن العرش إلى تحت الأرض. كلهم يطلبون رضائي وأنا أطلب رضاك يا محمد. يا محمد فتاح فاتح الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله النبي المصطفى رسول سراج العالمين. محمود مطيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السيد المعلى رسول النبي الخافقين. قاسم خير خلق الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أولى من عباد الله. رسول صاحب الدارين. خادم طيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله النبي المزكى رسول تاج الحرمين. آمر ناهي ناج. طاهر الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. هدانا رسول جد الطيبين الحسن والحسين.
داع مطهر الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، نبي مختار مرتضى، إمام رسول مقتدى الأئمة المهديين، هاد مبين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، هدانا رسول مهدي من الضلالة مهتد مطيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، حبيبنا رسول محمد مهدي الأمة ورسول صفي، حجة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، محمد محبنا رسول كريم مرضي، خليفة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، رسولنا رسول على الدوام، نبي طه قائم حامد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، أميرنا رسول ونبي محمد رسول الله، ناصر كليم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، معيننا رسول والدر النبي ياسين، إمام أمين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، مصدقنا رسول وحبيب نبي مزمل بيان رسول الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، شاهدنا رسول ونبي مدثر صاحب القرآن، نور الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، مذكرنا رسول معطر الروح، جواد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، سلطان الأنبياء رسول صاحب الفرقان، مكي شكور الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، إمام الأنبياء رسول صاحب الكوثر، مدني منير الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، سراج الأولياء
الميزان. أبطحي قريب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. برهان الأصفياء رسول صاحب الوحي. سيد القوم عربي يتيم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. شفيعنا رسول مجزي مهدي قرشي شهيد الله المستغاث. شهيد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. إمام المتقين والمؤمنين وزينة الأنبياء رسول خادم الفقراء حجازي نذير الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. ختم الأنبياء رسول ماحي الكفر والبدعة. محمد بن عبد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. صادقنا رسول مرسل متوسط رحيم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. سيدنا رسول مستغيث مقتصد حليم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أغثنا يا رسول الثقلين. أنت حق منيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. واعظنا رسول ورسوله المجتبى أول حبيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أكرمنا رسول صاحب الشريعة آخر عزيز الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أهل التقوى رسول صاحب الطريقة شفاء فصيح الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. آمنا بك أنت نبينا رسول صاحب الحقيقة مضرج بشير الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. إمام الأنبياء رسول صاحب المعرفة. برهان رحمة الله المستغاث إلى
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله كبيرنا رسول صاحب الجنة طاهر كريم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله سند العاصين رسول صاحب الجنة وفارغ جهنم سلطان تهامي مؤمن الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله فقيهنا رسول صاحب الصراط مبلغ عاقب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أنت ولينا رسول صاحب الشفاعة باطن خليل الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله شهيد عوامنا رسول صاحب التاج محلل بإذن الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله ومن النار مخلصنا رسول صاحب المحراب حاشر نبي الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أنت أفضل النبيين والصديقين والشهداء والصالحين محبوبنا رسول صاحب المنبر خطيب رحمة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله مبشرنا رسول صاحب البيت عامر كعبة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله خادم الحرمين جد الحسن والحسين رسول صاحب قاب قوسين حبيب ونبي عظيم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أكبرنا رسول صاحب المعراج عالم غني الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله نبي آخر الزمان رسول صاحب الاجتهاد منتقم مكرم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وفي الدين صادقنا رسول صاحب القيامة ناطق الحق شفيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله
مشفع الأمة معيننا بالشفاعة رسول صاحب النبوة محرم نبي الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله ونبي الرحمة سابقنا رسول صاحب الدارين حريص رؤوف الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله سيد الجن والإنس نبينا رسول صاحب النعمة هاشمي كرامة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله مقربنا رسول إلى رحمة الله تعالى. 100,000 صلاة وسلام على رسوله المصطفى وحبيبه المجتبى وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأهل بيته وصحبه وسلم. اللهم ارحم أبا بكر التقي وعمر النقي وعثمان الزكي وعليان الوفي أسد الله المرتضى وفاطمة الزهراء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى وعائشة الصديقة الحميراء والحسن الرضا والحسين الشهيد المجتبى وشهداء الكربلاء والسعد والسعيد وطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وأبا عبيدة بن الجراح 10 المبشرين وسائر الصحابة والتابعين والخلفاء الراشدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أسألك أن تغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن توالد وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لي ولأستاذنا ولمشايخنا ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ومنزل البركات ورافع الدرجات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي
محمد النبي الأمي الطاهر الزكي صلاة تحل بها العقد وتفك بها الكرب صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. يا من بيدك مقاليد السماوات والأرض يا من بيدك مفاتيح السماوات والأرض يا من بيدك خزائن السماوات والأرض يسر لي يا الله يا الله خزائن السماوات والأرض كلها برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله